احكي، لا تختصر صار. يعني احكي كل اللي تعرفه، ترى انا هذني نصهن ناسيهم. نعم سيدي. يعني وخاصة المزينات بيهن. نعم سيدي. بس حتى يثبتن كشيء تاريخي لانه بس سيدي، يعني جتنا مرحلة تقريبا كل محافظات الحقائق بالوثائق. العراق يعني سقطت، والطق صار بأطراف بغداد، بعض مناطق بغداد، يعني لو ما حزم الحرس الخاص والأمن الخاص بوقتها بمعالجة الأمور كان احتمال تتطور بالوثائق. الأمور أكثر من هذا. وللأمانة لابد أن نقولها سيدي، يعني كل الشغب أو خلينا نقول 90% من الشغب عدا البصرة، لأنه أنا ما عندي تصور دقيق عن البصرة، الحقائق حتى من المواقع بالوثائق. وجوز أيضا ينطبق عليها ما راح أقوله. الحرس الجمهوري الفضل الكبير في استعادة الموقف. الحرس الجمهوري أولا، أو الله سبحانه وتعالى أولا، والحرس الجمهوري و تخطيط سيادتك، يعني بالوثائق. مو يعني ما متعلم يعني احكيها لهذه الشغلات، بس لابد ان اقولها سيادتك. يعني وحده من الشغلات تتعادل كل الشغلات اللي اشار لها السيد النائب. يعني انا ما كان عندي تصور او امل ان نستعيد، لكن على راس الشغله هي تخطيط سيادتك مال المنشور اللي عديته سيادتك بيدك وذبيناه على المحافظات من انهم اتركوا المدن، الحقائق احنا راح نروح بالوثائق. بالكيماوي. وبالرغم من انه احنا كنا يعني بدنا نضرب المحافظات اللي سقطت بالقنبله النوويه مو بالكيماوي، بالوثائق. ما ردت، يعني ما كانت تقبل غير المنشور يعني، وهو المنشور كان له الاثر الكبير يعني. قاعد نضرب بالقنبله النوويه. لو إيه، هو يقصد لو توفرت لدينا. بالوثائق. نعم سيدي. نعم.